اللهم يا ذا العرش الكريم والملك القديم والعطاء العظيم والصراط المستقيم، يا مرسل الرياح وفالق الإصباح وذا الجود والسماح، ويا باعث الأرواح، يا الله يا الله يا الله، يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا رحيم يا رحيم يا رحيم، يا أحد يا صمد يا فرد يا ذكر يا حي يا قيوم.